كيفاش تنجم تدخل 10 ملايين من تيك توك في تونس؟ اي كيما تسمعوا فيه، تنجم تدخل 10 ملايين من تيك توك في تونس وفي نهار بركة زيد. خلوني نوريكم كيفاش. اول حاجة واهم حاجة، لازم يكون عندك تيك توك بيتا، هذه اهم حاجة فيهم الكل. واللي يسأل كيفاش نعملوا تيك توك بيتا، خليت لكم ال lien في ال description كيفاش تعملوه. وثاني حاجة، لازم تحط عمرك في التيك توك هذاك 18 سنة، لازم تكون عمرك تحطه 18 سنة، مش انت تكون بيدك 18 سنة، ما يقلكش حتى تبدا اصغر، المهم تحط عمرك 18 سنة في ال compte. ثالث واصعب حكاية فيهم الكل، هي اصعب حكاية ذي، لازم توصل ال compte هذاك ل10,000 abonnés، لازم تكون 10,000 متابع، يعني ما غير 10,000 متابع ما تنجم تعمل شيء. ومن الاخر، التيك توك ما يخلصك كان كي تبدا عامل 10,000 abonnés، ما ثماش حل اخر. ندخلوا في رابع حاجة. قبل ما ندخلوا فيها، بجرب ما تنسوش l'abonné، خاطر الفيديو هذا تعبت فيه برشا وبقيت مانتي فيه، و تنسوش l'abonné وكاهو. بعد ما تطبق الشروط اللي حكينا عليهم قبل المراحل الاولانية، تو هذا هو بيت القصيد، هذا كان ما تعملوش معناها ماكش باش تخلص. هي بعد ما تطبق ال10,000 متابع، لازم اي فيديو تهبطه ولا تحب تخلص عليه، الفيديو اللي تحب تخلص عليه لازم تهبطه طوله دقيقة فما اكثر، اقل من دقيقة ما يخلصوكش، لازم دقيقة فما اكثر. وكان هبطت الفيديو طوله دقيقة، التيك توك باش يعطيك على كل مليون مشاهدة، مليون مشاهد يعطيك 700 دولار، اللي يعادلوا بالتونسي 2,010,000، 2,010,000. يعني إذا جبت 500,000 مشاهدة، التيك توك يعطيك 1,005,000، 1,005 دينارات. يعني من الاخر، كان تجيب 5 مليون vues كأنك جبت 10 ملايين، سهلين. فما برشا يجيبوا في 10 ملايين vues في نهار ولا سهلين على الاخر. كان تجيب معنا 5 مليون vues في النهار، تجيب 10 ملايين توانسة. وهكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوناش بال abonné.